الشجرة تمشط الريحان لقدوم ابو زيد العنيد، والمهر شعر سنها المرجان، واللولو يقص الحديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا، شيوخ، حضور، لجنة التحكيم، وللمشاهدين خلف الشاشات، وتحية خاصة لمدينة بقيق وأهلها. بيض الله وجهكم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الحصن، يا الحصن، يا وكر الحرارة العديمة، يا لوحة مر الخلود ورسمها وشلون ما تمدح، مقام وقيمة، وانت المكارم معك يدها وفمها، وانسال قاف من بيوت الوسيمة، بغداد انت وشاعرك معتصمة. وانسال قاف من بيوت الوسيمة، بغداد انت وشاعرك معتصمها، شاعر وقبله رجل وقفه وشيمة وجدود، رجلي فوق ما طاق دمها، وانضمت الخمسة اليمين الكريمة، كف اللي بن زايد تورث قيمها وارضيت، وانضمت الخمسة اليمين الكريمة، كف اللي بن زايد يورث قيمها وارضيت، صلفين النفوس الكريمة الحشيمة، فالمال والبيرق من يستلمها، وارضيت صلفين النفوس الحشيمة، فالمال والراية من يستلمها، والشعر لا يمكن يسمى جريمة الا من ارباع الرجال ووهمها، وقفاتها ذل وثناها ظليمة، واللي نصرها في المواقف هزمها، واخبث من الجرح الجروح القديمة، تلطم صم ما هو صممها، واخبث من الجرح الجروح القديمة، تلطم صم الاذن ما هو صممها، وليجمعنا الدين وارض عظيمة، وانساب وحساب اجسام ذممها، ما فرقت صف القلوب السليمة، مستفعل فعل ولا من ختمها، برها إللها أوبها آن إيمة أدي أرسها هاشها أزأمها، لا والله الأخوان. ما فرقت صف القلوب السليمة، مستفعل فعل ولا من ختمها، برها إللها آبها آن إيمة أدي أرسها عاشها آزأمها، لا والله الأخوان عزم وعزيمة، قبل الطرق وبعد منه نظمها، من روس من دار روس إلا الإعلام استقيمة، ما تنكس ما تنكس ما تنكس مخلوق من علمها، وانفخروهم من دار روس الا الاعلام استقيمه، ما تنكس مخلوق من علمها، وانفخروهم بالصروح العقيمه، بابل وايفل ونيويورك وعن صنمها، والسور مع بيزا وتاج ومقيمه، تفخر محراب النبي وحرمها. وانفخروهم بالصروح العقيمه، بابل وايفل ونيويورك وصنمها، والسور مع بيزا وتاج ومقيمه، تفخر بمحراب النبي وحرمها، بري الملوك اهل العقول الحكيمة، وانجال من جال البلاد وعصمها، بنا فتحنا لك وسيف وشكيمه، واللي على المصمك مجده وسمها، واللي على المصمك مجده وسمها.